السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، أخواتي في الله، نتمنىكم إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. واحد الصاد ما نعاود لكمش اخوتي، يمكن غير جري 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 بحال الا كيجريو علينا. ايوا اش غادي نديروا؟ الصبر الحمد لله. اخوتي جيتكم بواحد الاكله، واحد الشهيوه كنت عملتها وتمسح لي الفيديو، ماشي مشكل، غادي نعاودها معكم ان شاء الله. نتمنى ان شاء الله تعجبكم وتردوا عليا وديروا لنا لايكات ولا كومونتير زوين وبارطاجيو مع الاهل والاحباب ان شاء الله. واللي دخل عندي جديد يدير ابوني ويدوم التواصل ان شاء الله. شكرا لكم حبايب، مرحبا وسهلا بكم كاملين، المغرب، الجزائر، خوتنا دائما الحمد لله كنحبوهم. اي دولة مغربية ولا عربية مرحبا بها، واي بلاصة على العالم دخل عندنا مرحبا به. خوتي عندي 3 ديال البصلات وشي بعض فصوص من الثوم اللي حبيتو. انا عندي هنايا تقريبا 6 ديال الفصوص، وعندي هنايا تقريبا شي نص كيلو ديال الدجاج. هانتوما غادي نقطع البصله شرائح وغادي نوريكم. هانتوما شاهدوا معايا، نقطعها قدامكم. غادي نقطع البصله هكذا على هذا الشكل. ثلاث بصل بحال هكذا. اللي كيبغي البصله تبان يخليها بحال هكذا، واللي ما بغاهاش يتبان راكم عارفين يديرها صغيره، تروسو صغار، وغادي تذوب ما تبقاش باينه مع الطياب. اللي حبيتو نتمنى ان شاء الله هاد الاكله هذه تعجبكم. زوينه هاد الاكله صراحه غزاله، جربتها وعجباتني وشاركتها معكم، وللاسف تمسح لي الفيديو. هانتوما معايا حتى الاخر. خوتي غادي نوجد المقيله ديالي. غادي ندير فيها بعض شويه الزيت القياس على حساب نتوما الزيت اللي بغيتو، وندير القياس. انا ندير تقريبا 3 كوتشارات زيت البلديه، واللي عنده زيت المائده كيعجبو يدير زيت المائده يدير يوفر عليها. غادي نعملوا هذوك الطروفه ديال الدجاج. هانتوما بعد ما غسلتهم بالملحه والخل وغسلتهم مزيان، والثومه كنقطعها على هذا الشكل. قطعوها نتوما الشكل اللي بغيتو. غادي نحط البوطه وغادي نغطي عليه يتقلى واحد شويه، وغادي نرجع معكم. خوتي خواتاتي، من بعد ما كنخليو الدجاج ديالنا بحال هكذا كيتحمر فيه شويه، كنعملو معاه البصله. هانتوما تابعوني. خوتي خواتاتي، غادي نعمل البصله، 3 ديال البصلات اللي عندنا غادي نعملهم، وغادي نخليهم حتى كيطيبوا مزيان، ما كنزيدش فيهم الماء. نتوما تابعوا معايا حتى الاخر. واللي دار لينا تعليق يدير لنا حتى لايك، جزاه الله خيرا. انايا ما يمكنليش ندخل لشي بلاصه عند الاخوان لا اخوات، ضروري كنخلي التعليق ديالي مع اللايك وشويه مشاهده ولا مشاهده كامله
جزاكم الله خيرا. تعاملوا بنادم الا تعامل راه ما فيه حتى شي عيب، ماشي نخليو غير التعليق هكذاك بوحديتو، حتى التعليق مهم وصراحه، ولكن الا كان متكامل احسن. جزاكم الله خيرا، يدوم التواصل وان شاء الله ونتعاونوا مع بعضياتنا باش نوصلوا كاملين. علاش لا؟ جزاكم الله خيرا. خوتي خوتاتي، انا غادي نخلي درت له بصله وغادي نخليه يهبط شويه عاد باش نديرو شويه العطريه. خوتي خواتاتي، هاد البصيله كانت غتزابي بغات تهرب وانا نقطعها، قلت لها جي لهنايا ما عندك فين غادي تهربي، يلا مع البصل. هانتوما معايا حتى الاخر. نتمنى كتكونوا تشوفوني اخواتي، كتشوفوا كيفاش انا دابا غادي نعمل شويه ديال الابزار، واحد راس معلقه صغير ابزار، وغادي نعمل راس معلقه ديال الخرقوم. المهم انا كنت شرات شي جديده صغيره. بوكيتو خنخيبري، معلقه ديال السكينجبير، خوتي خواتاتي انا غادي نبليكي شويه سطاليون حيت كيكونوا عندي الاخوات سطاليونيين واخوان سطاليون وكيقول لك خلي لنا هكذا شنو درتي بالسطاليونيه، شنو درتي في هذه الاكله. انا غادي نشرح لهم. Hola a todo amigos o amigas, yo he puesto aquí medio kilo de pollo, 3 cebolla, 6 dientes de ajo, aceite de oliva, le he puesto una cabeza de pimiento, una cabeza pequeña de azafrán y una cabeza pequeña de jengibre. Y ahora le voy a poner un poquito de sal, un poquito de sal, no mucho, cada uno por su gusto, la sal. كل واحد يعمل الملح على حسابه الذوق ديالو. وغادي نعمل شويه ديال القرفه، un poquito de canela, poquito nada más. Y ahora le voy a poner 2 orégano, 2 hojas de orégano. غادي ندير جوج ديال ورقه سدنه موسى، غادي نعملهم. جوج ديال ورقه ديال سدنه موسى، هاهما جوج. 2 hojas de orégano وغادي نخليهم كيطيبوا. Y lo voy a dejar que se hace bien frito. Y ahora vuelve con vosotros. نتمنى كتكونوا تشوفوني اخواتي، وكتشوفوا كيفاش انا دابا غادي نعمل شويه ديال الابزار، واحد راس معلقه صغير ابزار، وغادي نعمل راس معلقه ديال الخرقوم. المهم انا كنت شرات شي جديده صغيره. بوكيتو خنخيبري، معلقه ديال
خوتي خواتاتي، انا غادي نبليكي شويه سطاليون حيت كيكونوا عندي الاخوات سطاليونيين واخوان سطاليون وكيقولك خلي لنا هكذا شنو درتي بالسطاليونيه، شنو درتي في هذه الاكله. انا غادي نشرح لهم. Hola a todos amigos o amigas. Yo he puesto aquí medio kilo de pollo, 3 cebollas, 6 dientes de ajo, aceite de oliva, le he puesto una cabeza de pimiento, una cabeza pequeña de azafrán y una cabeza pequeña de jengibre. Y ahora lo voy a poner un poquito de sal. Un poquito de sal, no mucho, cada uno por su gusto. sal. كل واحد يعمل الملحة على حسابه الذوق ديالو. وغادي نعمل شويه ديال القرفه، un poquito de canela, poquito nada más. Y ahora le voy a poner 2 oreganos, 2 hojas de orégano. غادي ندير جوج ديال ورقة سدلة موسى، غادي نعملهم. جوج ديال ورقة ديال سدلة موسى، هاهما جوج. 2 hojas de orégano. وغادي نخليهم كيطيبوا. Y lo voy a dejar que se hace bien frito. Y ahora vuelve con vosotros. اخواني اخواتي، انا راه كنغطي على المقله ديالي باش كتصهد الطيب. غطيو عليها ولا عاملاها في شي كوكوط، المهم فين ما يحكم بحال هكذا كنغطي عليها. ودابا غادي نعمل سكريتو، غنعمل كوكاكولا. غادي ندير واحد الكاس ديال كوكاكولا، كاس كبير. هانتوما كاس كبير ديال كوكاكولا. عندي كوكاكولا غادي نعمل فلوخا بوكيتو تيليفون. Voy a poner un vasito de Coca-Cola. Lo voy a poner un vaso de Coca-Cola y lo tapo para que se cocine bien. Hecho. Amigos, amigas, le he puesto Coca-Cola con la comida. Para poner un vaso de agua, le he puesto un vaso de Coca-Cola. Y sale buenísimo, jugoso. إلا كنتو دايرين كتر من الدجاج وبالبصله وهذا كتر مقادير كتر دوبلتوهم ولا شي حاجه، كتعملوا الدوبل ديال كوكاكولا. غادي يعجبكم. وهانتوما دابا غنزيد شويه العافيه حيت عندي هنايا المرقه، وغادي نغطي عليه يطيب على خواطرو. وانتوما خليكم معايا حتى يوجد ان شاء الله. يا اخواتي فاش نشوفوه كيطيب cuando lo vemos que ya está falta un poquito para que esté hecho, lo ponemos la salsa de soja. Salsa soja, lo ponemos una cucharita así, una cuchara grande. معلقه كبيره ديال صلصه ديال سخا اختياري اللي بغا. كتجي زوينه هاد الصلصه، كتجي حلوه. اللي بغا اللي كيعجبو الحلاوه، اللي ما كيعجبوش ما يكتفي غير كوكاكولا.
نتمنى ان شاء الله تعجبكم هاد الاكله هذه، جربوها غزاله، كتجي زعما صراحه كتجي فنه يغير انسان شويه، يغير انسان الا جاو عندنا ضياف ولا هكذا بنادم يغير، ونطرفقوها مع شويه د الرز ولا مع بطاطا فريت ولا اللي يعجبكم نتوما، باش ما حبيتو ترافقوها مع شي لي صالاد. هاد الصلصه هكذا كتمشي مع الرز، مع شويه د الرز في الجنب بالصحه والراحه. المهم نتوما معايا حتى الاخر، بقى لها شويه وغادي نكفي عليها يا خواتي. فاش نشوفوه كيطيب cuando lo vemos que ya está falta poquito para que está hecho, lo ponemos la salsa de soja, lo ponemos una cucharita así, una cuchara grande، معلقه كبيره ديال صلصه ديال سخاء اختياري اللي بغى. كتجي زوينه هاد الصلصه، كتجي حلوه. اللي بغى اللي كيعجبو الحلاوه، اللي ما كيعجبوش ما يكتفي غير كوكاكولا. نتمنى ان شاء الله تعجبكم هاد الاكله هذه، جربوها غزاله، كتجي زعما صراحه كتجي فنه يغير انسان شويه، يغير انسان الا جاو عندنا ضياف ولا هكذا بنادم يغير، ونطرفقوها مع شويه د الرز ولا مع بطاطا فريت ولا اللي يعجبكم نتوما، باش ما حبيتو ترافقوها مع شي لي صالاد. هاد الصلصه هكذا كتمشي مع الرز، مع شويه د الرز في الجنب بالصحه والراحه. المهم نتوما معايا حتى الاخر، بقى لها شويه وغادي نكفي عليها. خوتي خواتاتي، ها هي الاكله ديالنا وجدات. هانتوما كتشوفوا كتجي على هذا الشكل، صلصه كتجي معسله. خوتي ها هي الاكله ديالنا وجدات، صافي وجدات بحال هذا الشكل، خصها تبقى معسله بحال هكذا. هانتوما كتشاهدوا معنا هي موجوده. نتمنى ان شاء الله تعجبكم، جربوها وردوا عليا. خوتي خواتاتي، ها هو الاكله ديالنا وجدات. نتمنى ان شاء الله تعجبكم وتطرقكم، وإلا عجبكم هذا الفيديو هذا اعملوا لنا لايك وابوني والاشتراك باش يبقى دائما يوصلكم جديد، وبارطاجيو مع الاهل والاحباب. جزاكم الله كل خير.